حباتي، حبيت نقول لكم بلي البارح كان اسعد يوم في حياتي، الحمد لله. après سنين وسنين كانت امنية هذه الحاجة بالنسبة ليا، وكان عندي امل كبير. انا انسانه تفاؤلي واملي وطيبة قلبي ونيتي الصافية ديما تخليني n'attirer l'énergie الشابة. ومن بين امنياتي كانت عندي امنية كبيرة، كنت نقول ديما لماما خواتاتي لدارنا اني متمنيه حاجة من الدنيا، يتسرتيفيا ال compte تاعي ويولي عندي un compte certifié international. هذيك كي كان عندي 50 K، كي كان عندي 50 K d'abonnés برك. والبارح تحقق هذا الحلم. نضت الصباح كنت نقول لهم دائما اني متمنيه نوض كاش نهار الصباح على فرحه وهي نلقى ال compte تاعي فيه الشنطة الزرقاء. اي نضت الصباح البارح ولقيت le compte certifié. ما قدرتش نهضر لكم البارح parce que c'était la vidéo de ma sœur، خليتها تفرح فرحتها à l'aise. واليوم انا حبيت نفرح معكم فرحتي، وحبيت نقول لكم باللي كاين انسان اللي وقف معايا هادو شهوره، وماشي اول مرة انا وياه نتعاونوا ولا نتعاملوا ولا نديروا نسيو نسيرتيفيو le compte تاعي، و à chaque fois ما كتبهاش ربي. والبارح وين j'étais vraiment besoin، كنت محتاجه لامان، كنت محتاجه يكون compte تاعي certifié sécurisé. وهذا الانسان هو كايدو mon ami، اللي نقول له يعطيك الصحه، merci beaucoup. ما يقدرش يهضر هو، انا نهضر بلاصتو. حان برك نطاقيه لكم هنا، نقول لكم اللي يسحق certification sécurité un compte، اللي يسحق اي حاجة يكونتاكتيه. انسان confiance، انسان انا حابة، قلت البارح انا حابة نبوسك tellement راني فرحانه. حبيت نسلم عليه ونقول له merci merci parce que حقق لي حلم كبير، ومعاه والله حسيت بالامان. ميرسي كايدو، صحيت خويا. وكاين انسان واحد اخر ويبدا يطبع فيا. حبيت نقول لكم باللي كاين انسان اللي وقف معايا هادو شهوره، وماشي اول مرة انا وياه نتعاونوا ولا نتعاملوا ولا نديروا نسيو نسيرتيفيو le compte تاعي، و à chaque fois ما كتبهاش ربي. والبارح وين j'étais vraiment besoin، كنت محتاجه لامان، كنت محتاجه يكون compte تاعي certifié sécurisé. وهذا الانسان هو كايدو mon ami، اللي نقول له يعطيك الصحه، merci beaucoup. ما يقدرش يهضر هو، انا نهضر بلاصتو. حان برك نطاقيه لكم هنا، نقول لكم اللي يسحق certification sécurité un compte، اللي يسحق اي حاجة يكونتاكتيه. انسان confiance، انسان انا حابة، قلت البارح انا حابة نبوسك tellement راني فرحانه. حبيت نسلم عليه ونقول له merci merci parce que حقق لي حلم كبير، ومعاه والله حسيت بالامان. ميرسي كايدو، صحيت خويا. وكاين انسان واحد اخر ويبدا يطبع فيا، انسان واحد اخر غير يطبع فيا يقول لي وانا وانا. كاين واحد تلاقيت به دوكا، bon c'est la première fois نتلاقاو، قلت لهم على وقت تشوف القبر، كنت بان لي كلمة ما غاديش نقولها، كنت بان لي غول. بصح كي شفتو حكاو لي عليه les derniers temps، قالوا لي بلي كي غلطان فيه هو ماشي هكذا et tout. زدت لقيته اليوم انسان هايل تاني، وهو وكايدو عبد الباري تعرفوه كاع، دوك نطيو نطلع عليهم شوية نقول لهم coucou. السلام عليكم خوتي، j'espère راكم ça va bien، الحمد لله. رانا مع مايا، مع كايدو ثاني، وراهم جايين les projets ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. donc نخلي لكم les deux comptes ديالهم هنايا. تسحقوا certification راهم يتعاونوا باش يسيرتيفيو، تسحقوا n'importe quelle حاجة، soit sécurité soit على les comptes n'importe، دخلوا هاد بسم الله الرحمن الرحيم، سكت علينا. اي حاجة سحقيتوها كونتاكتيوهم هنايا. طيب. هذه مواتك شعرها عبد الباري راه. مديتها لها. ماشي هذه. هذه كانت عندي انا. معليش نديرو صوره جماعيه. مع البطبوطات، البطبوطات كاع راهم هنا خوتي. ملكة البطبوطة. هذه هي البطبوطه الكبيره. قولي لي هكا. انت لا لا ماشي. قولي لها. واش صرا؟ طاحت وحده، ما تقلقوش. زنزلة زلزال يا عمري، هو هو يا لا غير مسكينه غاتسني. ركبت في الدرج. عند امينه كونتي. عند امينه كونتي. شهدوا قبل الحدث. ما تحشموش، لا ما تحشموش. لا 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 لا. انا ça va ça va، الحمد لله. شوفوا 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 الشيان. لا باس يا اختي، درنا الفلتر يعيروا. لا راكي شابه، راكي شابه، راكي شابه. داروا لنا ال rideau. واش حكيت ال rideau؟ هذا privatisation كي assorti مع الكروفات. لا غير ما شاء الله، ريحه بنينه. Ça a l'air très très bon. بشرى ليلى يعني merci merci يا جماعه. مايا نقول لك مبروك عليك. مبروك عليك. Bon appétit. شوفوا شكون جات. مرحبا بكم البنات، اللي فرحانة بزاف اللي جيتو. بلا مزيان نجيو، عندنا ساعة حنا نتسناو فيك. زعما عندي.